البنات، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد معايا. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم مقادير الطريقة ديال البقلاوة، يعني بطريقة سهلة إن شاء الله. تبعوا معايا وما تنساوش نتوما كتفرجوا تضغطوا على الزر الأحمر صابوني وتبارطاجيو مع الناس ديالكم. فإن شاء الله اول حاجه غنبداو بها هي غادي نوجدو الكاوكاو. هنا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو، خديتو درتو فواحد سلافه اولا كاسروله، كنخوي عليه الماء يعني حتى كيتغطى الماء اللي كيكون مغلي مزيان. كنخليه فيه يعني تقريبا واحد 10 ديال الدقائق اولا ما كاملاش، من 5 دقائق حتى ل10 دقائق حتى كي يرطب لينا. ومن بعد يعني ما كنخليوش حتى كيبرد في الماء لانه كيتكنزز ما كيبغيش يتفسخ لينا، فغير كي شويه هكا كيتفس تيرطب وكنحيدوه كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. ممكن انكم تستعملوا هذه الطريقه باش تفسخوه يعني حبه حبه، وممكن كذلك تستعملوا طريقه ديال يعني تاخدوا واحد الطبق كيف ما كتشوفوا معايا هنايا تتحكوه بالكف ديالكم، فهكا كتكون اسهل ودغيا دغيا. فمن بعد غير كتنسفوه وكيتحيد، من بعد كندوز نقليه في الزيت كما كتشوفوا معايا. كنخليه يبرد وكندوز نوجد العجينه اللي عندي فيها زلافه ديال الدقيق ومعلقه كبيره ديال الزبده، شويه ديال الملح، وكذلك واحد المعلقه ديال السكر ثقيل والماء الزهر عندي يعني هنا. او كناخذ داك الدقيق ديالي، يعني كنختاروا واحد الدقيق اللي يكون ممتاز. انا هنا درت معلقه ديال السكر ثقيل، ممكن تعوضوها بالعسل. كنغربلو داك السكر وحتى الدقيق راني غربلته من قبل. هنا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، من بعد كنضيف عليه ديك شويه ديال الملحه، يعني شويه هكا باش ما كتجيناش العجينه ديالنا باسله. كما كتشوفوا معايا كنضيف تقريبا واحد 50 غرام مع زلافه، يعني ربعه ديال الدقيق. كنضيف عليه واحد 50 غرام ديال الزبده. كنعجن الزبده، ممكن تذوبوها، ممكن انكم تستعملوها هكا كيف ما استعملتها انا، يعني على درجه حراره المطبخ. نخلط ديك الزبده مع الدقيق حتى كيترمل لينا داك الدقيق ديالنا. ومن بعد كنديروا الماء الزهر. انا هنا حطيت نص كاس، وممكن يعني نزيد يعني على حسب الجوده ديال الدقيق ديالكم. وممكن تخلطوا ما بين الدقيق والماء اولا تعجنوها بالماء، يعني اختياري. انا كنفضل انني نعجنها بماء الزهر، كتجي منسمه وبنينه. يعني العجينه ما خصهاش تكون رطبه بزاف، كنحتاجو عجينه اللي تكون قاصحه. من بعد كندلكوها تقريبا واحد 2 دقائق فوق، يعني في قصريه اولا هكا في سطح العمل، يعني كندلكها هكا. من بعد كنكورها وكنديرها في شي بلاصتيكه وكنخليها اقل مده ساعتين، يعني ضروري تبقى في الثلاجه واحد المده باش ترتاح. وهي كترتاح كندوز نوجد الكاوكاو. من بعد ما طحنته كنزيد عليه هنا كيف ما كتشوفوا معايا معلقه ديال الكراميل، اللي يعني كيبقى اختياريه. الا ما كانش ممكن تستعملوا بلاصه واحد المعلقه ديال الزبده اولا يعني تستعملوا غير العسل. فانا هنايا زدت معلقه صغيره ديال القرفه، ومن بعد كنزيد ليه واحد 2 المعالق هكا ديال العسل، وكنعجنهم بالماء ديال الزهر. يعني هنا كنزيد تقريبا عندي واحد 4 كاس ديال الماء ديال الزهر مع نص كيلو. اللي ما كان يعني ممكن ديروا الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده ولا هذا، فكيبقى اختياري. انا ما كنبغيش يعني لان قليته في الزيت فما بغيتوش يتيدم ليا بزاف. كنعجنو غير يعني غير بهذاك العسل وديك المعلقه ديال الكراميل هكا كيف ما كتشوفوا معايا. اون فوا كيبدا كيتجمع لينا صافي راه كنعرفوا راه موجود.
كنخليه على جنب وكندوز نوجد العجينه. من بعد ما ارتاحت ليا في الثلاجه كناخذها كنوجدها هكا واحد شكل واحد العصيه هكا وكنقسمها على 6، يعني 6 ديال الحصص يكونوا متساويين كيف ما كتشوفوا معايا هنا. كنديرها في نغطيها بواحد البلاستيكه باش تبقى ليا مزيانه وكندوز كنطلقها بالوحده بالوحده كيف ما كتشوفوا معايا من هنا. باش كنطلق العجينه كنطلقها بالنشا، يعني ضروري تستعملوا النشا، ما تستعملوش الدقيق، ضروري النشا باش كتجينا ديك العجينه مورقه ومزيانه. كنطلق هكا العجينه، يعني انا خديت هنايا 3 ديال القطع، طلقت الاولى وطلقت الثانيه وانا كنستعمل النشا. يعني تشوفوا معايا الطريقه، انا ديجا طلقت جوج قبل. كما كتشوفوا معايا هنا كندير النشا وكنحط واحد القطعه يعني الثانيه اللي كنت طلقتها وكنعاود ندير النشا وكندير فوق منها الثالثه. كما كتشوفوا معايا هنا كنحاول انني نقادهم ومن بعد كنعاود نطلق بالدلاك، يعني حتى كنرقق هذيك العجينه. هاد الطريقه هذه باش كتجينا ديك بحال الشكل ديال لاباط فيتي ولا هذا كتكون مرقه يعني. هنا من بعد كناخذ الطاوه اللي غادي نخدم بها ومن بعد كنطراسي كما كتشوف معايا كنقطع كنخلي يعني كندير واحد المسافه هنا لان ما يعني الطاوه ديالي صغيره يعني كنزيد في واحد القياس على حسب الطاوه باش كتغطي لينا داك الجناب كامله. كتشوفوا معايا هنايا غادي نحط العجينه ديالي وغادي نحاول انني نغطي بها هذيك اللاطه ونطلعها على الجناب كامله كيف ما كتشوفوا معنا. انا غنقادها عفوا انا راه باقا شويه الصوت ديالي كنضربني واحد البرد شويه خايب ومشى ليا الصوت ديالي. كيف ما كتشوفوا معايا هنا من بعد ما وجدت العجينه ديالي كنجيب هذاك الكاوكاو ديالي كنحطو هكا كنقادو مزيان فوق هذيك يعني اللاطه. انا هنا يعني نتوما على حسب السمك اللي بغيتو ديال الحلوه ديالكم. انا تقريبا هنا جاني فيها واحد سنتيم في العلو، لان كيف ما كتشوفوا معايا استعملت نص كيلو ديال الكاوكاو، فعلى حسب درتو كيلو ولا هذا يعني غتشوفوا نتوما على حسب السمك ديال الحلوه ديالكم كيفاش بغيتوها تكون. هنا كنوزع داك الكاوكاو متساوي. انا هنايا الكاوكاو يعني ما خلي ما عجنتوش بزاف لانه مازال غيطيب وغيتدهن وهذا وغيضاف ليه العسل، يعني غادي يطلق داك الليدام ديالو هو غادي يعلقو. كيف ما كتشوفوا معايا انا خديت واحد الكاس وبداك الجنب يعني الحاشيه ديال الكاس كنورق الجناب يعني كنضغط مزيان بهداك الكاس ديالي باش كيتقاد ليا داك الكاوكاو كيجي هكا ورقه وحده، يعني كتوركو عليه مزيان باش يعني كيتماسك مع بعضياتو. كنضغط هكا كنضرب هذاك القاع ديال الكاس كيف ما كتشوفوا معايا هنايا باش يعني ما شرحت لكم يعني كيتعجن داك الكاوكاو ما كيبقاش لينا كيتفرتد. هنا من بعد ما يعني قديته مزيان غادي نعاود هكا بيديا ومن بعد يعني بنفس الطريقه كيف ما طلقت العجينه في الاول طلقت العجينه مره اخرى، يعني درت 3 ديال الطبقات دوك 3 ديال القطع اللي بقات ليا طلقتهم بنفس الطريقه بالنشا. وهنا كنغطي داك الكاوكاو ديالي كيف ما كتشوفوا معايا كنغطيه مزيان يعني كنحاول انني نجبد هذيك العجينه باش كتجيني كتغطي كاع الحواشي ديال داك الكاوكاو ديالي. ومن بعد كتستعمل السكين اولا جراره اولا اللي عندكم داك
الجرار ديال البيتزا اولا. يعني انا استعملت غير السكين باش غادي نقطع هذوك الحواشي من بعد ما غادي نقادها. يعني كنحاول انني نضغط مزيان باش العجينه كتلصق ليا مع داك الكاوكاو. انايا غادي نقطع العجينه، يعني كتكون رطبه كتكون سهله. ومن بعد كتشوفوا معايا هنا خديت واحد المسطره وكنعبر. انا تقريبا هنا درت في القياس ديالها واحد 14 سنتيم هكاك، فانتوما يعني على حساب القياس ديالكم. يعني درتها 14 يعني كاري، 14 على 14. ممكن تستعملوا قل او لا اكثر، يعني 14 قياس مناسب. انا بالنسبه لي هذه ما يعني يعني صاوبتها ليا انا، كتعجبني بزاف هاد الحلوى هادي، فدرتها شويه كبيره. يعني ممكن تستعملوا فيها 12 سنتيم او لا 10، يعني على قياسكم كل واحد وكيفاش كيبغي. ما كتشوفوا معايا هنا كنعاود نطراسي بالعرض وهكا. وانا يعني هنا كنقطع. مشيتو معايا هنا يعني راها كتكون ساهله في التقطيع. يعني غير خذوا واحد السكين اللي يكون يعني يكون ماضي مزيان، يكون عاد. هما العجينه كتكون رطبه ومزيانه باش كتجينا ساهله في التقطيع. كنحاول انني مني نحط المسطره نورك باش ما تهزش ليا العجينه. نحط ديك المسطره ونورك عليها كما كتشوفوا معايا هنايا نقطع. ومن بعد هنا ديك العجينه اللي جات ليا خديت هاد الوريدات. فهنا التزواق كيبقى اختياري كيف ما قلت لكم. يعني تقدروا تستعملوا الا عندكم هاد الوريدات هادو فكديروهم. وهكا انا درت واحد الكاوكاوه هكا، داك الكاوكاو الصغير درتو. اولا ممكن يعني غير تجيبوا غير نصوصه ديال الكاوكاو وكتحطوهم هكا من النص كتضغطوا عليهم وكتستعملوهم. يعني الزواق كيبقى اختياري كيف ما بغيتو. انا هنايا واحد التشكيلات يعني ضوبلتهم، درت ورده صغيره وورده كبيره كيف ما كتشوفوا معايا هنا. وكنخلي يعني هاد العجينه ديالي يعني كنخليها تقريبا واحد 6 ديال السوايع. انا هنا صاوبتها في الليل وخليتها حتى الصباح هذا باش طيبتها. يعني ضروري ما كتنشف، نخلي ديك العجينه ديالي تنشف شويه، يعني اقل مده واحد 4 حتى ل6 سوايع. من بعد كندهنها بالزبده. من بعد ما كتنشف كندهنها بالزبده، كندهنها مزيان، كنعطيها الزبده نيت باش كتعلك لينا. وكنطيبها حتى كتحمر. ومن بعد يعني ما كتحمرش كاع بزاف. من بعد ما كنخرجها كنسقيها بالعسل. انا العسل هنا سخنته شويه مع واحد قطيره ديال الزهر. تقريبا هنا هاد نص كيلو هزات ليا يعني ديك الرابعه تقريبا ديال العسل، اللي زدت عليها واحد نص كاس ديال 4 كاس ديال حتى نص كاس ديال ماء الزهر. وكنسقيها كيف ما كتشوفوا معايا. كندير العسل في هذوك يعني من الفرق ما بيناتهم باش نتعلق. وكنخليها تبرد. يعني الا قدرتوا كاع ديروها في الثلاجه، لان كل ما بقات في الثلاجه داك الكاوكاو كيزيد يشد في راسو وكتجينا ساهله باش نهزوها. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير وما تبخلوش. يعني الا كان عندكم شي استفسار او لا تساؤل فانا رهن الاشاره. شكرا بزاف، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو